Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mon livre de français de la quatrième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 1. Donc aujourd'hui nous avons l'orthographe O. Donc on a O and O. Ce sont des homonymes. C'est quoi les homonymes? Les homonymes, ce sont des mots qui se prononcent de la même façon, mais ils s'écrivent différemment et ils ont un sens différent. Donc هادو هما les homonymes. Donc هادو parmi les homonymes اللي كاينين في اللغة الفرنسية او. Donc on va commencer la leçon dans la page 34. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. On va lire هاد les phrases. Où se trouve la médersa الشراتين؟ أفاس ou أمكناس؟ أفاس ou أمكناس. Donc je lis la phrase précédente. Voilà, nous avons lu la phrase. إذا نقرأ الجملة السابقة. Donc la première question, quels sont les mots ما هي الكلمات qui se ressemblent dans cette phrase اللي كتشابه في هذه la phrase. Bien sûr هما الكلمات اللي ملونين بالأحمر. هادو هما اللي كيتشابهوا. Bien sûr كيتشابهوا. كاين واحد شوية الشبه حتى في الكتابة كيتشابهوا. Donc se ressemble يعني كيتشابهوا. Donc ou وحده عندها لاكسون وحده ما عندهاش لاكسون. هذا هو الفرق بيناتهم غير واحد الشريطة صغيرة. Donc est-ce qu'ils se prononcent de la même façon؟ واش كيتنطقوا كيتنطقوا بنفس الطريقة؟ oui كيتنطقوا بنفس الطريقة. دابا مثلا الا عطيتك انا بغينا نعرفوا واش بصح كيتنطقوا غنقول لك كتب او. دونك انت غتبقى حاير واش نكتب هذه ولا هذه. علاش؟ لان كيتنطقوا بنفس الطريقه. ولكن شكون اللي غادي يخليني نعرف هذه من هذه؟ في السياق، في الجمله، في النص هو اللي غيخليني نفرق بيناتهم. دونك لا كيسيون سويفونت est-ce qu'ils ont le même sens؟ واش عندهم نفس المعنى؟ non ils n'ont pas le même sens. ils n'ont pas le même sens. هذه où se trouve la médersa الشراتين يعني أين. هنايا كتعني أين توجد المدرسة ديال الشراتين. وهنايا كتعني أفاس أو أمكناس. هنا كتعني أو. إذا لاحظ هنا السياق هو اللي خلى الفرق بيناتهم. Est-ce qu'ils s'écrivent de la même façon؟ Non, ils ne s'écrivent pas de la même façon. Ils ne s'écrivent pas de la même façon. Donc on passe d'abord à je retiens. دابا خدينا واحد المجموعة ديال المعلومات على هاد او مع او. غادي ندوزو لجو روتيان باش نزيدو نثبتو المفاهيم ديالنا. دونك لي مو كلمات او اند او se prononcent de la même façon. كيتنطقوا بنفس الطريقة. mais ولكن ils n'ont pas le même sens. ولكن ما عندهمش نفس المعنى. ni la même orthographe. ولكن وكذلك ما عندهمش نفس الإملاء. ماشي نفس الإملاء. إلى يعني كيتكتبوا بطريقة مختلفة. او اللي ما عندهاش لاكسون انديك لو شوا. اذا هذه اللي ما عندهاش لاكسون كتعطينا الاختيار. داكشي علاش اختارينا بين فاس ومكناس لو كايي ou le livre. دونك هذا هو الاختيار. il peut être remplacé par ou bien. الا حرتي واحد النهار وما عرفتيش واش تكتب او بلاكسون ولا سون اكسون جرب او بيان. يقدر او بيان غادي تخليك تفرق بيناتهم. او افيك اكسون. او اللي عندها لاكسون انديك لو ليو. هذه كتانديكي المكان ولا لوندغوا البلاصه، واحد البلاصه معينه. اذا voilà nous avons différencié entre les deux. je m'entraîne. je remplace les pointillés par ou bien ou. دابا هنايا خصني اذا هنايا انا نزيدو دي زانديكاسيون من بين عاوتاني لي زانديكاسيون اللي نعطيو على هذه غالبا كتكون واحد لو جروب دومو كتجي واحد بوين دانتيروغاسيون. دونك هنايا هاي بوين دانتيروغاسيون يعني فورسيمون هنا غادي تكون او هكا. ما غاديش نصلح نطبقو هنا او بيان
دونك هذه هنايا او افيك اكسون. مراكش غابه، هذه عاوتاني فاش كتكون عندنا نقدروا نديروا او بيان نقدروا نشوفوا واحد الكلمه مور واحد جوج كلمات كيتشابهوا، جوج مدن، جوج كتوبات، جوج بلايص، جوج جوج بنات، جوج دراري، يعني شي حاجه هادي او هادي، هادي او هادي. دونك مراكش و غابه. دونك هنا ما نديروش لاكسون. tu veux boire du thé ou bien du café. لاحظتوا هنايا عندنا هادي او هادي، اذا هنا ولا نجربوا او بيان. tu veux boire du thé ou bien du café. دونك هادي sans accent. la maison où j'habite. هنايا ما كايناش لا كيسيون كما قلنا قبيل، ولكن هنايا كنحسوا لا ميزون. لا ميزون سي كوا؟ لا ميزون مكان، سي لو ليو. اذا هنايا غتكون او افيك اكسون. où j'habite est près de la Casbah. Papa va à la place où il y a un compteur. إذا هنا كذلك لا بلاس، لاحظوا إذا لا ميزون لا بلاس أو. دونك هنا كنحسوا شي حاجة كتانديكي المكان. Je m'évalue et je consolide mes acquis. Je remplace les pointillés. Donc la question هنايا ديما أو ولا أو. دونك لاحظوا هنايا لا كيسيون. دابا هنايا لي زانديكاسيون غتبقاو تشوفوا دي زانديكاسيون منهم، لان خصني لانديكاسيون اللي تخليني نجاوب صحيح. دونك هنايا او سو تروف جمال الفنا. دونك هنايا او افيك اكسون. à la place جمال الفنا tu vois des signes des singes et des serpents. اذا هادو دي زانيمو، هادي دو زانيمو. دونك هنايا غتكون او بيان سيتادير او سوز اكسون. tu voyageras par train ou par avion. لاحظوا وسائل النقل، هنا دي زانيمو، هنا وسائل النقل. اذا هنا غتكون او سونز اكسون. لو سالون، لو سالون سيت اون بلاص، مكان. اذا هنا المكان، اذا هنايا غتكون او افيك اكسون. او نو سوم انستالي كونفورتابل. اون فيزيترا مكناس او فاس. اذا هنا جوج المدن، اذا عندنا او سونز اكسون. ولا نجربوا او بيان. مامون ايطالي، ايطالي لا. لاحظ هنا لا، هاد لا كتانديكي المكان. دونك غتكون او افيك اكسون. Il y a beaucoup de livres. Vas-tu à l'école à pied ou à vélo? À pied, à vélo. إذن هنا ou bien. دونك الخلاصة ديال هاد الشيء كنديرو او افيك اكسون فاش نشوفو كاينه واحد البوين دانتيروغاسيون كنسولو على مكان، او لا كيكونوا لا واحد المكان او. ديما هاد صالون او لا او لا بلاص او لا ميزون او. فوالا دونك هنا بوغ ديفيرونسيي. دونك الهدف من هاد الحصه سي ديفيرونسيي اونتر لي وقتاش غادي نكتب او سونز اكسون اي او افيك اكسون لي زومونيم. دونك فوالا pour la séance concernant le livre, mon livre de français 4e année primaire.